السلام عليكم، مساء الخير على الجميع. خاوتي، كيما قلت لكم اليوم بربي ان شاء الله déplacé ت على جال باش ندير لكم des vidéos من عند واحد les promotions الله يبارك في السيارات لحقوا عليهم راس السنه. راكم تعرفوا هنايا راس السنه، كيقول لك كيما كنا حنا بكري نشفاو في les maisons كانوا يديروا لنا les promotions، هنايا مازالت كاينه. خاوتي، معكم بولحي DZ. خاوتي، كيما راكم تشوفوا اليوم رانا من عند concessionnaire. خاوتي، حبيت ليه ندير لكم فيديو تشوفوا معايا les prix. نخليكم مع la vidéo. خاوتي، ما تنساوش برك دير abonner خويا، دير abonner باش يلحقوك les vidéos، وما تنساش الدعم تاعك، والله يهمني يهمني بزاف. روحوا نشوفوا مع بعض. خاوتي، شوفوا تيغوان، تيغوان الله يبارك R-Line، تيغوان R-Line. رحنا شفناه في les maisons ماهوش R-Line ناقص، لقيناه يدير عندهم ب 44000، 43000. شوفوا هذا R-Line zéro compteur خاوتي، zéro compteur. ها هي وين الورقة تاعو هنا. شوفوا شحال نقص لك، 10.8، تسمى منقص لك تقريبا 11%، 44900. تسمى هذا يطيح لك 900 مليون جديد جديد. شوفوا شحال راه متوفر، متوفر في la couleur هذه ال gris اللي جاية كيما هكذاك، ومتوفر في هذا ال noir ثاني، ومتوفر في الاف الاخر. نروحوا نزيدوا نشوفوا السيارات الاخرين كيما هذه رونو، رونو كابتور الاخر. هذا شوفوا شحال راه داير لكم فيه promotion، هذا داير لكم فيه promotion 12%. هاي وين هنا راكم تشوفوا فيها خاوتي، 12%، معناتها كان ب 23000 اورو داروا ب 20000 اورو، ب 400 مليون. هذا واش من رونو، رونو كابتور الاخر. ها هم وين راكم تشوفوا فيه الكابتور، ها هم الناس اللي تعرفوه، ها هم وين الرونو كابتور الاخر. من وراه direct كاينه الميغان لازقه فيه، la ميغان. الميغان خاوتي، شوفوا ها هي وين RS Line، هذه la RS، RS خاوتي، ميغان RS كيما راكم تشوفوا فيها نحلها 22%. هذه ميغان RS خاوتي. سمحوا لي، الفيديو كانت هابطة شوية لتحت. شوفوا ها هي وين شحال راهم حاطينها. هذه حكاية les promotions خاوتي، حنا ناقصتنا بزاف في البلاد، من وقت ما شفناهاش. حنا اصلا السيارات متوفرين وراهم ما كانش خاوتي. شوفوا الكليو خاوتي، شوفوا الكليو خاوتي، هذه ديما كي نهضر لكم ناقص 20%. هاي هنا هذه خاوتي، هذه راها هنا déjà. تخيل خويا 2020 ب 16000، معناتها 320 مليون، 320 مليون كليو كيما هكذاك الله يبارك كاع ب les options هذو. ها كيما راكم تشوفوا فيها لداخل الله يبارك. ها هذه الكليو، هذه راح معلم كليو لحقتك 320 مليون promotion. imagine تدخل عنده وتقول له نخلصها espèces، نخلصها مش espèces. كي يقول لك espèces معناتها كيما نقولوا هذه السيكات الاخرى، espèces قصدي كاش. خاطر اغلبية الناس هنايا يديروا السيارات يديروهم عن طريق la banque، تسمى يخلص 200 اورو للشهر. هذه ها هي ناقص 13%. شوفوا الله يبارك السيكات الاخرى هذه zéro compteur. دائما رانا نهضروا هنايا على الجديد خاوتي، انا نهضروا على الجديد. ها هي وين الكليو واحدة اخرى، l'alliage كلش في ال noir، خارجه هايلة في ال noir. شوفوا 17900، ها ناقص 20%. شوفوا هذه تاع ناقص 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 jamais شفنا هذه. شوف كيما هكذاك، ونتحداك خويا اي واحد يحب يشري هنا، كان الا كنت في فرنسا ولا الا كنت في l'Europe complet ولا اللي كنت في بلاصة واحدة اخرى، اتصل بيا ونجو كيف كيف ونشوفوا عنده كيف كيف ونهضروا معاه كيف كيف. ها هو الكابتشر، كابتشر مادام شفناه نزيدو نفوتو لحاجة واحدة اخرى. 2008، اللي سقساوني على 2008 شحال راه داير فيها promotion. ها هو وين هذا دار ال promotion، على بالكم من 2021 شهر ديسمبر ناقص 5% دار ال promotion، بصح ما تباعولوش. تسمى واش راح يدير؟ راح يتحتم به يقعد داير ال promotion حتى liquider نص stock على الاقل. 3008 الاخرى، اللي سقساني على 3008 الاخرى، شوف الله يبارك كاينه كاتب 35000، ها وين داير لك 10% ناقص 10%. المتوفرة كي نقول لك متوفرة هذه 3008، هذه 2008 في ال noir، تلقى في les couleurs complet، تلقى في les couleurs كاع. ها هي وين 2008 خاوتي، 28000، 560 مليون بدراهم الجزائر. تيغوان الله يبارك يعجبني، promotion تاعو حاله زينة كيعود الله يبارك هكذاك في ال R-Line ال black edition معمر من كلش، ال boîte auto وكلش، 2021 zéro compteur من سومة 44000 اللي هي 880 مليون. خاوتي، في البلاد الله يعلم راه ساوي اكثر. انا على حساب يعني علمي واتصالات تاعي كلمت الناس وقالوا لي يا خاوتي والله غير راه ساوي في مليار و100. تخيل من 880 مليون راه كاينه 200 مليون différence. هذه اللي نحكي لك بال TVA. imagine لو كان يهبطوا لك وينحي لك TVA اللي انت ماكش ملزوم باه تخلصها، ماكش ساكن هنايا. ها هو وين خاوتي ناقص 10%، هذا حاطو 45000. ها هي وين، ها هو وين 5008. كاين اللي عيط لي قال لي 5008، ها هي وين 5008 خاوتي. 5008 ناقص 13%. ها هي وين ناقص 13%. هذا 5008 راه في الاخر، ديما ديما رانا نهضروا على السيارات في الاخر. شوفوا لهيه كاينه ال Clio هذه ال Captur الاخر ثاني، راحوا نشوفوه كيف كيف اخوتي. ال Captur هاو داير لك ناقص 10% ثاني كيف كيف، 31 الف اورو اللي هي 620 مليون Captur الاخر. شوفوا كاين هذا السيتروين ثاني كيف كيف، كاع السيارات تاعو هنا دار لهم ال promotion، تخفيضات تخفيضات يا خويا، قبل ما تشري خمم. 29 الف اورو ها هم من تخفيضات، راه normalement تبان لكم خاوتي l'image. راني درك نصور بالكاميرا مش اللي راني نصور بال. شوفوا هذه السيتروين ثاني في الاخرى، هذه في الجدد السيتروين هذه 27000 ناقص 12%. ايه من وقت احنا ما شفناش هذه حكاية ناقص ناقص. شوفوا اللي يومني هذه ال Captur متوفرين، ما عندوش حبه واحدة ولا زوج حبات اللي قال تشوف هنا وتكره، عنده شغل هنا باش كي تجي تشري تغزر. ها هي الليون الاخرى، الليون الاخرى ب les couleurs قاعدين خاوتي، ب les couleurs قاعدين. هذه ال grenat 31000 ناقص 19%. هذه لو كان نشوف راه فيها شوية حيله. 2021 هو قادر يزيد في السومه تاع اللي كانت قبل فيها بالطوا. هذه la toute option زعما، هذه la toute option طايحة ب 600 مليون كيما نقولوا. هذه نتحداك يا خويا اللي يحب يشري، راني قد كلمتي وراني مسؤول على هضرتي راني نقول لك فيها. اللي الا كنت هنا تتبع فيها من اوروبا ونفحت لك فيها وعرفت تشريها، جيبني معاك وروح ندخلوا عندهم لداخل ونيغوسو معاهم ال prix ودوك تشوف بعينك. ها هي وين ليون واحدة اخرى، هذا على بالك باللي تجيه تقول له باللي راح نشري ناقص 17%. هذه ها هي وين 30000 اورو، 31000 اورو يعني 600 مليون تقريبا. ها هو الاوان ال A3، هذا ال A3 الله يبارك، ال A3 الاخر قاعدين شوف شحال راه حاطينه 41000. هذا وين كنا في فولكس فاجن كانوا حاطينه ب 42000. هذا ال A1 la toute option ال boîte auto معمر من كلش 41000 اللي هي 820 مليون. مانيش عارف شحال راه ساوي عندنا في البلاد، mais نتحداك باللي مش في هذا الاسوام. هذا ال Captur كما شفنا الاسوام تاعو راهم حاطينه ب 26000 ناقص 13% دايرين له. شوف كاع سياراتهم ناقص ناقص ناقص. هذه ما مش دايرين فيها ال prix. هذه ال C4 كاين اللي سقسوني على ال C4 قالوا لي شحال راها دايرة عندك، هاي دايرة 21000 ناقص 9%. عندهم ايبيزا وستيبواي هذون، ها هي وين كاينه الدستر فيه الكاميرا القدام الله يبارك 360 زعما والحالة وكلش، 21000 ناقص 1%، مش منقص له بزاف اخاوتي، ناقص 1%. رانا ديما نهضروا على السيارات 2021 zéro compteur ثم 21420 مليون. مانيش عارف شحال راه شاوي عندنا في البلاد ستيبواي دوستر الله يعلم. كاينه هذه 508، هذا 508 اتباعت. الليون gris كيف كيف مش راح تكون اغلى من الليون الاخرين اللي شفناهم. كاين السيتروين هذا fourgon، هذا مانيش عارف واش يسموه هذاك، شوفوا الاسم تاعو سيتروين جامبي. الجامبي خويا داير 28000 ناقص 20% تقريبا دايرين له ناقص 28000 بدراهم فرنسا معناتها 560 مليون. ها هو وين متوفر يطايش. هذو اللي تشوف فيهم كاع جامبي جامبي 28000 28000، هذو كاع zéro compteur خاوتي. كاين Captur، شحال رانا شفنا Captur غير ملي دخلتوا معايا خاوتي، شحال راكم شفتوا من Captur الله يبارك. شوفوا ها وين كاين السيتروين نيسان كاميرا الله يبارك قدام فلانسين، هذا ب 23000 موش داير فيه promotion، هذا ب 23000. نشوفوه مع بعض واش من l'année هذا 2021 ماشي 15000، هذا 2021 ماشي 15000. شوفوا الله يبارك كيف راه داير. كاشكاي ثاني راه جا جاك، ها جاك هذا la toute op زعما، هذا ال boîte auto معمر من كلش. كاين دوستر ثاني في couleur واحدة اخرى. شوف متوفر هنايا، لازم نهار اللي تعود راح تشري. شوف اخويا الا كان ماكش قادر déplacer شوف les vidéos، شوف les vidéos كاين واحد راه يديبلاسي كل يوم، هذه خدمته اخويا. النهار اللي تحب تشري تقدر تحضره معاك ب 18000 اورو خاوتي، 2021 zéro compteur 18000 اورو 360 مليون. ها شوفوا الله يبارك فراديه 360 مليون. شحال راه ساوي عندنا خاوتي في التعليقات؟ رجعوا لنا قولوا لنا شحال راه ساوي عندكم في البلاد اسيدي. مانيش عارف بالك اخويا هنايا في البلاد ارخص اسيدي، نوصل تاع حنا يجيو يشرو من البلاد اسيدي. هاي وين GT Line 2008 GT Line، شوفوا معمره من كلش الله يبارك، هذه معمره من كلش. شوفوا شحال راهم حاطينها 32000 ناقص 8%. هنايا الفايدة والحصول دار لك الناقص، هذا الناقص ما تحبسش عنده، هذا الناقص تروح عنده إيه déjà. غير هذه برك انا غير تاع البونجا في الباب هكذاك والنيلو هكذاك في l'auto زعما باش تنحيه وحدك وكلش، عندي بزاف ما شفتهاش انا يا خوتي، عندي بزاف صح. انا من قبل ما نجي برك هذيك ما نهجر هنايا يرزقني ربي بهذا الهجرة، عندي وقت بزاف ما شفتهاش، شغل اللي يشوفوها غير فلان وفلان. ها. شوف 2008، 2008 طايش ب 28,000 اورو، ناقص 5% داير لك هذه. شوفوا partout السيارات، ها هو وين جاك. هذو كاع اللي راكم تشوفوا فيهم parking هذا كاع. خويا تفرج la vidéo وتعجبك اي حاجه، contactيني برك وانايا نوصلك ليه حتى تشري وربي يعينك. كاع انا ما عنديش مشكل، انا راني في الخدمة تاعكم. نروحوا نشوفوا la Golf 8. ياسر الناس demandوني على الجولف 8، انا فتنا عليها بصح ما شفناش، بصح معليش نرجعوا نشوفوا la Golf 8. شوفوا الله يبارك، جولف 8، جولف 8 معمره من كلش، R-Line هذه، l'alliage في الكبير. ها 37 ألف أورو، ناقص 14% داير لها هذه. هذه راهم منقصين لها 14%. خوتي شوفوا الله يبارك، عجبتني حالة هذه العفسة تاع ال R كي داروها هنايا، عجبتني الله يبارك، شغل لمسه حاله زينة من فولكس فاجن. 37 الف اورو خويا، واش معناتها؟ 600 740 مليون. حبذا لو كان ديرونا في les commentaires شحال راها ساويه عندنا الجولف هذه la R-Line. ها ال R-Line هكذاك معمره، ال boîte auto فيها كلش، الله يبارك. عجبتني ال R-Line جديده، كان في سيارة هكذاك جديدة الله يبارك تستاهل. يعني مش عارف شحال راه ساويه عندنا في البلاد. تعجبني انا في الجولف، تعجبني عسة الكاميرا كي تتقلب هكذاك وتشعل la cam هنايا. شوفوا الكليو خاوتي، الكليو متوفر على راسه. الكليو وين تصد، ها هو وين ليون ابيض. نشوفوا الليون، نشوفوا الكليو شحال راهم مساويين. هذا الكليو خاوتي ها 16,000 اورو خاوتي، ناقص 20%. ها هي وين قدامكم هنا، 16,000 اورو و400، معناتها هذه طيح لك 320 مليون، 330 مليون. كليو الاخرى zéro compteur 2021 هذه. شوفوا نتحداك، اللي يحب يشري حضرني معاه يا خويا هنايا، ولا لا عندك طريق كلش وتشوف. والله هذا على الاقل كي ما تكونش تديها بواحد 15 ونص. شوف والله يبارك، تديها ب 15,000 ونص، خلاص فات عليهم العام. هذو تسمى راح ياكلوا ضروسهم فيهم، راك شايفه؟ هذون نتحداك باللي رايحين ياكلوا فيهم ضروسهم. شوفوا الليون، الليون يطايش. نتحداك دركا لو كان نروح له، عباك باللي انسان كيما هذا لو كان تدخل له دركا تقول له حبيت نبدل غير الطوموبيل تاعي، قال تيغوان حبيت نبدل، واش ت proposer لي؟ انا عجبتني الليون، يدير لك واحد les prix خياليين. انا ما عنديش دركا الوقت باش نبدل، ما مش نافع حتى نبدل حاليا، مش نافع حتى نبدل، بصح نهار اللي تنفح لي نبدل راح ندير فيديو ونحضركم معايا فيها، راح نحضركم. شوفوا الليون الله يبارك فخم، عجبني انا الليون، الليون تالي و design الله يبارك هايل. شوفوا ها هي وين 208، 208 اللي قالوا لي 208 شحال راه ساوي، شحال راه ساوي؟ ساويه ب 25,000 اورو، ناقص 7% داير لك، 2021 zéro compteur، واحد ما هو توشيها قبلك. هذه جديده، هذه بني تاعها حتى تنحوا لها. ها هذا 208 خاوتي، 208 ثاني زين جديد. بصح كي نكذبش عليك، كي نلحق السوام هذه تاع 208 ما نكذبش عليكم نروح نخمم باش نروح شوية للفولكس فاجن. 25,000 اورو خويا، زير روحك شوية تشري فيها جولف 8، ما تزيرش روحك. جولف 8 راه دير ب 23,000 اورو خاوتي. هذه زعما la GT، ها راه فيها les couleurs، ها هي وين قدامها واحدة اخرى. شوفوا les sorties d'échappement زعما والحالة وهاك شايفين الله يبارك. هذه ها هي وين تلقاها بالك ارخص من الاخرى شويه، 25,000 كيف كيف، ناقص 7%، ما هي ارخص من والو. كاين هذه الفورد، ها كيما راكم تشوفوا parking الله يبارك عنده، هذا يا راه عنده des points de vente. انا هاد العلامات برك، غير هاد العلامات تاع ناقص 45% وناقص 20% وناقص ناقص ايه، شحال عندنا ما شفناهمش يا خوتي؟ شحال عندكم ما شفتوهمش؟ هيا ردوا لنا برك في التعليقات شحال عندكم ما شفتوهمش. كل عجبتني الله يبارك في ال noir. لا لا، هذه راها la ميغان الله يبارك، ميغان، ميغان جديدة RS Line يا خوتي ب 28,000 اورو. من شاف شحال راه ساويه عندنا في البلاد؟ في البلاد ça y est خلاص ولفوهم. ها شوف D 3008 ب les couleurs كاع، شفناها في الكحله، شفناها في البيضه، شفناها في les couleurs complet. اللي راح يطيح عليا وانا مازلت ندير لكم في les vidéos خاوتي، ومازال نلحقكم في المعلومة الاقصى حد كاعيتين. غير هكذاك شغل انا نستفاد وانتم تستفادوا يا خويا. بربي ان شاء الله انا ثاني نهار اللي نعود راح نشري كاروستي يبان لي. شوفوا الله يبارك اللكزس، اللكزس هذا ب 25700، 2021. ها هو وين 2021 خاوتي اللي راكم تشوفوا في الورقة تاعو، 2021، 2021 خاوتي. ها سيارة فخمة اللكزس. احنا مازلنا شغل عاد التخمام تاعنا محدود خاوتي، ما عادش انا راني نخمم باش نبدل السيارة درك. على بالك كي تشوف promotionات هكذا هاك والاخر، هذه 2008 28,000 اورو. شوفوا partout وين تروح تلقاهم دايرين لك les promotions. ها هم وين ال C4، اللي قال لي على ال C4. والفورد هذه نشوفهم شحال راهم حاطينهم. ها الكادي عندهم déjà كادي هذا، نشوفوا شحال راهم حاطينهم. 17000 C4، C3 هذه، سمحوا لي، C3. اعتذر منكم خاوتي، ساعة ساعة و ها هذه ب 17000 فورد EcoSport، هذه مانيش عارف شنو، 17000 اورو. عنده فولفو décapotable، عنده الاخر. نروحو نشوفو هنايا الفيتو. ها هنا دوكا راح ندخلو في السيارات اللي اقل معناتها تكلفه، يجوا شوية رخاص. هذون باعوا منهم الله يبارك، هذو باعوا منهم حاله خاوتي. باش نشوفوا هاد la partie شوفوها في الفيديو اللي بعده احسن، على جال باش ما نطولش عليكم في la vidéo، ما تجيكمش طويلة بزاف. كنا في الجهة اللي من هيه داير les promotions في السيارات الجديده، دوكا نعاودوا نرجعوا للجهة هذه اللي منا نشوفوا السيارات القديمة شحال راها ساويه، الاسوام تاعها نشوفوهم وحده بوحده. فضلا وليس امرا خويا، قبل ما تخرج من la vidéo خلي abonné، خلي commentaire مليح تدعمني به، يهمني الدعم تاعك يهمني خويا.